اهلا وسهلا البنات، واش اخباركم؟ بخير هانيين هما هادوك. كنتمنى تكونوا بخير على خير، باحوال طيبة ان شاء الله. مرحبا بكم معنا في دارنا. صراحة والله جيت البارح من دار عمي، وجيت وما جيتش هنايا للدار عندنا. دابا فاش جيت عرفت فاش حسيت، والله ما عرفت اش ملي جيت وانا تنبكي. اللي دخلت لهنا للدار وانا تنبكي، ما عرفتش او باش نبكي ثاني. الله صعيب عرفتي الدار اللي كبرتي فيها، تزيديتي فيها وكبرتي فيها، ودابا كتدخل عرفتي ولات كلها مخربه. المهم انا نوريها لكم، نشاركها معكم. صراحة صعيبة وحق الله. ما نتسناوني نشاركها معكم. المهم البنات، هذا هو الباب. دابا هنايا هذا الصالون. ها هو هي كبير تبارك الله، عرفتي قداش دارا. لا زادنا ربي في الرزاق ورجعنا هنايا، شي تصلاح ويتقاد، عرفتي كي غيولي غيهز شي 3 طابلات ولا اكثر، كبير تبارك الله. المهم هذا هو الصالون، هذا الشرجم الاولاني وهذا الشرجم الثاني، وعنده شرجم على برا. هذا هو الباب فين تيطل. صافي هادشي دخلو دار عمي، يعني هادشي السلعة دخلو دار عمي. صافي هذه الطواليت الرووني. هادشي دارو خدمت عمي على حساب البناء. اهم الحاجة اللي يمكن كيتطيم او كيحتاجو، يمكن المهم كيدخلوها هنايا يستافدوا بعدا من الدار. هاد الرشيقات هادو كنا تنديرو فيهم، كنعلقو فيهم دوك المحيوقات هنايا في هاد البليصه هادي. كنا دايرين هنايا واحد المهم غنقول لكم مريض. واحد الحوض كبير كنا دايرين فيه القطان، دايرين فيه القزبر، دايرين فيه النعناع، دايرين فيه الورد، دايرين فيه كلشي تبارك الله دايرين فيه. واللي درتيها فيه تبارك الله تتصدق. المهم كان هنا في هاد البلايصه هادي، دابا مبقاش يبان والو. المهم هذا هو البيت ديال خويا، ها هو تا هو الباب ديالو. هذا الشرجم تا هو كبير تبارك الله. وصافي هذا البيت ديال الوالد. هذا البيت هذا عزيز عليه، دابا غنصورو ليه وغيتفكر. عزيز عليه ولكن بارد، عرفتي الصيف دوزي فيه عشاقه من داكشي. شوف ما عرفتش هذه هنايا، هذه هنايا هادو كيبانوا لكم، لا يقدر يبان لكم هذاك بحال الربيع تما كيشتو. هذا كانت هنايا واحد اللوايه ديال الربيع كدير الوار، تدير داكشي، كانت زوينة، كانت مدوكيريه. هاد البلاصة ديال كاملة كانت عامرة. دابا ما بقات حتى شي حاجة، ولات كتبان الدار عندنا مخربه. المهم هاي فين كانت هنا. نحيد هادي. كانت هنا في هاد البليصه. ها نتوما دارنا ولات كلها ربيع. هذا هو الحمام تبارك الله، كان كبير. الوالدة هي اللي كانت مقاده هنيت. شوف دايرة لي هذوك اللعيبات فين كيسخنوا الماء، هادشي زوين والله. الا انت شوف دايرة لي الدريجات، ترى الوالدة راه خطا. هادوك هنايا نوريكم كاين الخباز يا اختي، كنا تنخبز فيه الخبز. هذه كانت واحد الكوزينة قديمة، هذه كنا كنديرو فيها غير كنخبيو فيها داك العواد وداك الرشيد، داك التخربيق اللي كنحتاجو للحمام، تنحتاجو للخباز. المهم هذه كانت هي الكوزينة، حتى هي كبيرة. المهم عندها شريجم هنايا، الباب ديالها هادشي كلشي لقيتو مسدود، ما جبتش معايا الصور، نسيتهم. ما كنت بغيت نجيبهم معايا واخا نحلهم نجففهم نتفكر ولا. هنا الربيع، شوفوا ناض الربيع. الطبيجين هذا كنا تنديرو فيه الماء. اللقنون والدجيجات. على ايام هنا كنا تنشرو الصابون. عرفتي هنايا ما تنسات لي حتى شي لحظه. او هذاك ال parabole قطبو بيه التلفازه، كلشي دابا هنايا كلشي مصورت الا الطواليطيه اللي لقيتها محلولة صافي، وما تبقى كلشي مصور. الدجاجة تهرست. مطل مطل نشوف دارنا. بانوا ليا عاد طلامط طلامط، كيبانو ليا البونجات ديال السدادر هما اللي بانوا ليا صافي. ايوا صافي، هادشي اللي كاين البنات ديال دارنا نشاركها معاكم. صراحة ما سخيتش نخرج، والله ما سخيت. الدار ديال خمسة مليها. ايوا صافي، هذا هو الباب الخارج. هذا كان هنايا شارج مسديناه، ولكن باقي لداخل، يعني هذا الا نرجعوا لها شي حاجة غنحيدو هذوك البريكات وصافي، حيت باقي الشارج مراكب. من هنا ما بقاش شي يبان، ولكن من الداخل باقي. ايوا هادي دارنا، تاريخ شي بابنا نجلس في دارنا. هذا البنات فاش وريتكم الدار. دابا غنمشي نبدل حوايجي باش نمشي عند اختي فاطمة الزهراء حيت كتسنى فيا. صافي الحاجة الوحيدة البنات اللي كتهمني هي انه ان شاء الله ربي يسهل عليا في هذه القناة انا وتكبر ونقدرت انا نبني لها الدار الوالدية، يعني نحيدهم من داك الكرا، حيت الكرا صعيب وصعيب والله، وباش انك تكري وراك عارفين البنات الشهر دغيا تيدوزو. هادشي اللي كنتمنى انه ربي يسهل عليا. المهم البنات هذا هو الفطور ديالنا ديال اليوم، فطور بسيط عادي جدا بحال كاع الايام، ما كاينش تغيير ما كاين فرق، داكشي بسيط وصافي. المهم كاين عندنا هنا قهوة كحلة مع الطراك زوينة الله على ريحتها. عاد كاين عندنا المسمن، هذا كاين درت المربع ودرت الملوي، كاين هاد الزبيده اللي بقات شوية بلدي صافي. والبيضات دارتهم فاطمة كلها، دارت لي طبيسيلات كلها طبيسيله فيها بيض قدام صافي. والعصير، وعندنا شليضه كيف العادة كيف ولفتوها معانا. وهاد العصير هذا كان بقى واحد شوية الحليب دارت فيه فاطمة العصير صافي. والعصير هذا كيف ديما ما كاينش تغيير. ودرت هنايا الملوي حتى هوايا، هاد الخبز شوطات فاطمة فيه كنتسخن بها وهي تشوطها صافي. الطاجين عاير بخضيره عادي جدا، وصبتو انا درت فيه مطيشه من الفوق وخزيبرات، وفيه الشيء اللي كيعجبني يكون فيه من الفوق وصافي. هذا هو الطاجين ديالنا البنات، هذا هو فطورنا صافي. والله ما كاين ما احسن من هاد الغريرفات ديال الماء، طالع يمشي اذن بغيت نشرب غير الماء صافي، ما حتى الفطور ما فيه ما يفطر صافي. البنات هذا هو الفطور ديالنا، نتمنى انه يعجبكم وبصحة والراحة لكم ولينا والجميع. والله يدخلنا الله يكمل علينا رمضان بالصحة والسلامة وطول العمر إن شاء الله.